بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أخواتي المشاهدات في كل مكان. اليوم أخوتي غنقدم لكم واحد الحلوة اللي هي ديال ريشمون، وهي تتكون غير يعني من الطحين والبيض وواحد الحامضة محكوكة وجوج كيسان ديال الزيت وسكر كلاصي والزبده. هنا الاخوات راه 250 غرام ديال الزبده وجوج خمارات. هنايا راه كندير الخميره اللي هي سميتو ديال العبار، كندير جوج خمارات وثلاثه د البيضات وربعه ديال الزبده وجوج كيسان ديال الزيت وجوج كيسان سكر كلاصي والطحين حسب الخليط. وهنا كندير جوج لافاني هنا من اجل يعني من النكهه. وهنا الخوت كنحك الحامض كيعطي واحد النكهه زوينه، وكندير حتى العصير ديال الحامضه الاخوات حتى هو كيجي زوين وكيرطبها وكتجي مزيانه. وهنا الاخوات غندير الزبده 250 غرام. نعاود نكرر، انا دابا نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. وهنا الاخوات جوج كيسان ديال السكر كلاصي هما هنا ما يعادل 250 غرام. وهنا الاخوات كنخدموا الزبده مع سكر كلاصي بهذه الطريقه الاخوات. هانتوما هكا، والزبده كتكون درجه حراره المطبخ. هذه الاخوات راه الزبده نباتيه كتجي بنينه وزوينه. ما كنستعملش في لي صابلي مارغرين، كندير زبده نباتيه. وهنا كنزيد البيض. هنا الاخوات راه مغسوله الاخوات، هانتوما ثلاثه د البيضات ها هما كاملين باش كتجينا رطبه من الداخل وبنينه. وهنا الاخوات كنزيد هاد جوج كيسان ديال الزيت، ها هما جوج كيسان الزيت ها هما. وكنزيد هاد لافانيا الاخوات ها هما، ها هي راني حلاها. هانتوما الاخوات راه كتجي لذيذه يعني. هنايا الاخوات كندير هاد نص كاس ديال العصير ديال الحامض، راه كنت قبيله ما وجدتوش، يلا وجدتو. هانتوما الاخوات نص كاس ديال عصير الحامض وكيجي بنين فيها. انا الاخوات راه كنحاول نتفادى كاع النكهات والحاجات الاصطناعيه، كنحاول ما امكن نقلب على البديل. هذيك النهار درت لكم واحد الملون ديال الباربه والطبيعي وصدق 100%، وراه كنلون بها الاخوات الحلوه، راه كتجي زوينه يعني ماده طبيعيه وزوينه. لان الانسان راه دابا ولا غير على سبه دغيا كيمرض. اللهم الانسان يحاول ما امكن يتفادى الحاجات اللي غادي تمرضو. وهنا الاخوات الخميره راه غنخليها حتى الاخر لانني دايره الحامض غادي تفاعل ليا دغيا مع هاد المواد حتى ان شاء الله نقرب كاع نسالي الطحين وعاد ندير معاه الخميره باش ما تفاعليش. غادي تكون وكل المقادير كاملين نتخلطوا. هانتوما الاخوات بهذه الطريقه هكا. ممكن اللي بغى يدير في الروبو يديرو، انا راه كنعجن في الروبو غير
كنحاول ما امكن باش كاع الناس اللي ما عندهمش الروبو يخدموا، حيت حنا راه تبارك الله 20 عام وحنا خدامين غير بالكسريه. يلاه شرينا الروبوات مؤخرا، ما كانش عندنا حتى حنايا، كنا تنخدموا غير يدينا ونخدموا المواد اللي هي طبيعيه وصافي. ومشينا بالمسيره حتى دابا عاد شرينا الروبو وشرينا العجانات وهذا، يعني شويه بشويه الاخوات. بالنسبه للبنات المبتدئات غير شويه بشويه، راه حتى حاجه ما كتجي كلشي بدقه وحده. الحياه كلها غير قريب باش نهز. هانتوما الاخوات غير شويه بشويه حتى كنكملوا وكنقادوا الاخوات. هانتوما كنزيد الطحين، ها هي. هانتوما الاخوات كنخوي الطحين، كنحاول ما امكن الاخوات ندير حتى الحاجات ديال الطين. بالنسبه للقصريه، بالنسبه الغرال، كلشي يعني نرجعوا داكشي ديال الطين، لان الصحه شي البلاستيك شويه مع ديال المواد ديال الشينوا راه كيقتلوا الصحه. هانتوما الاخوات غير شويه بشويه حتى كندخل الطحين كامل. وهذه الاخوات شويه خصها تكون شاده راسها هاك. هانتوما هكا كندير نكور بهاد الطريقه هكا، كندير غير صغيورين هكا، وكنطيبها الاخوات على عافيه مهيله، وكندير غير لتحت، كنطيب غير لتحت هكا. الاخوات تابعوا معايا الاخوات بعد ما نكورها كامله ونخرجها من الفران. شوفوها معايا غنفندها في الكوك ان شاء الله. هنا الاخوات الحلوه ديال الكوك من بعد ما طابت، هاي الاخوات هنا درتها في هاد الطاوه هادي، جمعتها حيت السيده اللي طالبه مني النص نديرو ملاصق والنص الاخر نديرو غير وحده حبات. وهنا الاخوات الطريقه باش كنخدموا حنا اللي محترفين، ما كنديروش بحال الناس اللي يلاه مبتدئين. كنشدو كنديرو بحال هكا، هاك كنديرو الحلوه بحال هكا هكا، كنغطسوها كامله يعني بالعشرة بالعشرين. بعض المره كيكون هكا كنديروا ليها هاد الطريقه اللي هانتوما تشوفوا معايا هاك هكا، وكنحطو هكا بهاد الطريقه بهاد الطريقه الاخوات. ومني كنحيدوها مباشره ندوزوها في الكوك بهاد الطريقه هكا هاك. كنخليوها يعني هكا جوج، كنخدموا جوج يدين، يد كتغطس ويد كدير في الكوك. ايوا باش كنزربوا فهمتي، حيت ماشي كي بحال الناس يلاه مبتدئين اش كيديروا يعني بالوحده. حنا لا كنديروا هكا. بعض المره نديروا الطريقه ديال هاك هكا هكا يعني فرنش تاعين. هانتوما دابا وانا مازال في الفيديو، هانتوما تلاحظوا معايا ها نقدر ندوز هادشي كامل يعني في 5 دقائق. هانتوما هكا كنديروا لها بحال هكا ونحطوها في هاد البلاصه. كنكونوا دايرين سباي، انا راه عندي واحد السباي شويه فيه السلوكه يعني واسعين اللي هذا، كنحطها وكنهز هكا الاخوات. ها بهاد الطريقه هكا هانتوما هكا الطريقه الاخوات.
هذا الكمبيوتر زدت فيها الاخوات العصير الحامض. وهنا الاخوات الشكل النهائي ديال الحلوه اللي صايبنا، ان شاء الله اللي شافها ياكلها بالصحه والراحه.